السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائنا المشاهدين، عدنا إليكم مجددا في هذه التغطية الإعلامية لحولية الشريف أحمد عبد القادر الشنقيطي بمدينة مبروك الإسلامية. كما نعلم جميعا أعزائنا المشاهدين أن بلادنا تمر بهذه الأزمات وبهذه الظروف الطارئة التي وقعت على هذه البلدة الحبيبة ألا وهي السودان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعم البلاد بالأمن والخير والاطمئنان. وكما اعتدنا دائما في مدينة مبروك الإسلامية أن تقام هناك ذكرى سنوية لحولية الشريف أحمد عبد القادر الشنقيطي بمدينة مبروك الإسلامية. وكما أشرنا سابقا أن هذه الحولية الطيبة المباركة إنما تقوم وتنص على قراءة القرآن ومدح النبي صلى الله عليه وسلم ومحاضرات دينية وغير ذلك من الاحتفالات الدينية المصاحبة لهذه البرنامج الطيبة المباركة. وكما شرف هذه الذكرى السنوية بالعارف بالله سبحانه وتعالى كل من العميد ركن فيصل القائد الثاني القوات المسلحة السودانية بولاية سنار، وأيضا اللواء شرطة طارق الريح مدير عام الشرطة بولاية سنار، وكذلك السيد والي ولاية سنار الأستاذ توفيق محمد علي. أعزائنا المشاهدين، لا نحول بينكم وبين المشاهد من هذه الحولية الطيبة المباركة. ومن ثم نعود إليك. جيش واحد شعب واحد، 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 جيش واحد شعب واحد. بهتافات صادقة هكذا هتف أهالي مدينة مبروك بجيش واحد شعب واحد، وأظهروا حقيقة التلاحم الاجتماعي بين الشعب وقواتهم المسلحة. وكما أشاد الوالي بدور مدينة مبروك بأنهم دائما يدعون ليل نهار بأن يرفع الله سبحانه وتعالى البلاء عن السودان ما ظهر منها وما بطن. وقال في تصريح له إن مدينة مبروك ستظل آمنة مطمئنة، أولا بأهلها وبذكرها وبتلاوة أهلها للقرآن، وبأنهم دائما ما يرفعون أكفهم لله سبحانه وتعالى. فاللهم احفظها واحفظ أهلها من مكر الماكرين. وكعادة أهل هذه المنطقة أنهم لا ينشغلون بالسياسة كثيرا، بل يفضلون أوقاتهم بتلاوة القرآن والذكر والتسبيح والتهليل، ويستريحون لسماع مدح النبي صلى الله عليه وسلم، فهي روض العاشقين. إذن حان الوقت للاستراحة والمشاهدة. أسمعوني الصلاة على رسول الله، صلوا عليه بمحبة. سلام على طرف الحبيب محمد، لطرف كحيل أدعج ومعلم. سلام على خد النبي محمد، لخد منير أسهل ومشمم. سلام على في النبي محمد، لعنف عديل أنور ومغوم. سلام على فم النبي محمد، لفم به دم نفيس منظم عن نبي، بغير كلام الله والذكر والنداء لحضرة مولاه فلا يتكلم. سلام على فم النبي محمد، لفم به دون نفيس منظم عن نبي، بغير كلام الله والذكر والنداء لحضرة مولاه فلا يتكلم. نستمع ونستريح
بسيرته العطرة التي تهوى إليها قلوب العاشقين. أسمعوا الصلاة على رسول الله. قالوا نعم. قال: أيها الناس، موعدكم معي ليس في الدنيا، موعدكم معي عند الحوض، والله لكأني أنظر إليه من مقامي هذا. أيها الناس، والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى عليكم الدنيا أن تتنافسوها كما تنافسها الذين من قبلكم وتهلككم كما أهلكتهم. أيها الناس، اتقوا الله في النساء، أوصيكم بالنساء خيرا. أسمعوا الصلاة على رسول الله. إن عبدا خيره الله ما بين الدنيا وما عند الله، فاختار ما عند الله. فانفجر أبو بكر الصديق بالبكاء وهو يغادر النبي صلى الله عليه وسلم قائلا: فديناك بآبائنا يا رسول الله، فديناك بأمهاتنا يا حبيب الله، فديناك بأزواجنا يا حبيب الله، فديناك بأموالنا يا رسول الله. فظل يرددها، فتعجب الناس كيف يغادر النبي صلى الله عليه وسلم. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم يدافع عن أبي بكر قائلا: أيها الناس، دعوا أبا بكر، فما منكم من أحد كان له عندنا من فضل إلا كافأناه منه إلا أبا بكر، فتركت مكافأته لله عز وجل. أسمعوني الصلاة على رسول الله. صلوا عليه بمحبة. قال: يا أيتها الروح الطيبة، روح محمد بن عبد الله، اخرجي من رضا من الله ورضوانه ورب الراد غير غضبان. فخرجت روح الحبيب المصطفى إلى باريها، فخرجت السيدة هارمة ففتحت باب الحجرة الذي يطل على الرجال بالمسجد وقال: مات رسول الله. صلى على الرسول، صلى على الرسول. مات رسول الله، مات حبيب الله. فضج المسجد بالبكاء ولم يستطع أحد أن يتحرك. فعلي بن أبي طالب أقيد فلم يستطع الحركة، وعثمان بن عفان يأخذ بيده يمنة ويسرة كالصبي، وعمر بن الخطاب زعم سيفه وقال: من قال إن محمدا قد مات لقطعت رأسه، إنما ذهب للقاء ربه كما ذهب موسى بن عمران. والآن أعزائي المشاهدين لننتقل بكم إلى كلمة اللواء طارق الريح. لأنه والله لقينا التلاميذ ذاك الجد والدرجات عندنا لواءات والله بدرجات كبيرة جدا. لأنه والله عندنا واحد من الأول الزفر يصنع لهؤلاء المجاهدين، وباتصال هذه معهم في يوم من الأيام، فقال ما يكون الله يسأله والله لكن ولا يجيب خير بس. اليوم عند السن قالوا هذه الجمعة المباركة تطلع عند التواريخ. وإن الله على نصرهم لقدير. وبهذه المجاهدات وبهذه الصلوات على النبي نتوجه كلنا صادقين نذرف الدمعات الساخنات، وتعلموا جميعا أن دمعة، وانتبهوا لهذا الكلام جيدا، الدمعة الصادقة من القلب الصادق في وقت السحر تطفئ غضب الله، تطفئ عنك نيران جهنم. أما لو اجتمعت بحار الدنيا كلها فلن تطفئ جمرة من جمرات جهنم.
فيا سادتي الأعزاء، يا من لديكم المحبة للنبي صلى الله عليه وسلم، نستحلفكم بالله ونبكي بين أيديكم أن تتجهوا بأصدق الدعوات إلى الله أن يطفئ هذه النيران التي اشتعلت في جسد السودان. كيف لا وهذا البلد أكثر بلد يصلى فيه على النبي صلى الله عليه وسلم، ولكننا رضينا بابتلاءات التي ابتلانا الله بها. هذه ابتلاءات وامتحانات، ونعلم يقينا أن الله قال: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أكرر ترحيبي بكل القادمين إلينا من المناحي البعيدة ومن المناحي القريبة ومن أصحاب الطرق ومن القرى المجاورة. لا ننسى أبدا شمالا جميزة، ولا ننسى جنوبا ميراو، ولا ننسى شرقا والعايس، ولا ننسى غربا كنيزة، وكل قرى البحر شرقا وغربا، كل قرانا، حتى الذين في الظهر وحتى الذين نووا الحضور ولم يحضروا. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، جزاكم الله خيرا، بارك الله لكم، أطال الله في أعمالكم وبارك في أعمالكم وأطال الله في أعمال أبنائكم، وإلى أن ألتقيكم في مادة قادمة. أعمال الكلمات والعبارات تختلف اللغات. السيرة الذاتية للمؤسس باللغة الإنجليزية. And praying upon our Prophet Muhammad and his companions. Hello everybody, in your different and diverse ranks, fathers, grandfathers, friends. Allow me in the beginning, first of all, to give you my great and heart greetings and gratitude for allowing me this great opportunity to spread about my situation for this great occasion. And I hope that you will meeting in this occasion many times next year, inshallah. And also kind of remembrance of the great man who make this belief and in the principle of Islam. Ask Allah to give him in this great Jannah. Al-Sharif Ahmad Abdul Ghani, rahimahullah ta'ala, radiyallahu anhu wa arḍah. Really, this is a kind of community together to rise the wealth of Islam. Really, as to say for everyone who visits these areas to be patient. If you came for learning or for education, you have to be patient until the patient is patient. نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه ربي خالق الناس بناديه عن ذي الالباس بناديه بالنبي اللي براه ناديه صحبه الفراس بناديه نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه ذاكي الانفاس بناديه خمر دار بالكاس بناديه نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه فهو صاحب الساس بناديه تالي الكراس بناديه مذنه الهراس بناديه اصلح المراس بناديه نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه ذو اليد البيضاء بناديه صاحب الفيضة بناديه والكرم ايضا بناديه بقعته روضة بناديه نادي ابو العباس بناديه سيدي ساكن فاس بناديه نفسه راضية بناديه من علل فاضية بناديه كوفه ماضية بناديه وحيا عين ماضية بناديه. أعزائنا المشاهدين، كنت معكم في هذه التغطية الإعلامية من مدينة مبروكة الإسلامية مدثر أحمد طيور، حتى نلتقي بكم في وقت أوسع إن شاء الله سبحانه وتعالى.